ازيكم عاملين ايه؟ قلت لكم الوقت اللي فات ان احنا هنمسك ايتم من الاكل اللي احنا بناكله وهنتكلم عنه. مكونات الاكل زي ما قلنا هي النشويات والبروتين والدهون الصحيه والفيتامين والمينرال والميه. فاحنا هنمسك النهارده، احنا اتكلمنا الفيديو اللي فات عن النشويات بالتفصيل. لو حابب تسمع الفيديو بتاع النشويات هبقى حاطاه في اللينك تحت في الديسكريبشن. النهارده هتكلم عن البروتين، ايه هو وهنلاقيه فين، ايه الاكل اللي هنلاقيه فيه، فايدته للجسم ايه، طب نقص البروتين في الجسم يعمل ايه، ازاي اخده في وجبتي الغذائيه، كل شخص محتاج كميه قد ايه، هنتكلم عنه بالتفصيل. البروتين هو مكون في جسمنا، يعني احنا جسمنا فيه بروتين، احماض امينيه. البروتين لما انا باكله بيتحول في الجسم لحاجه اسمها امينو اسيدز. الامينو اسيدز دي في منها انواع كتير قوي، في 22 نوع، في 11 منهم غير اساسيين. يعني ايه غير اساسيين؟ يعني الجسم بيكونهم لوحده، فدول مفهومش مشكله، خلاص انا جسمي بيطلع امينو اسيدز اللي هو محتاجه في الجزء ده. في 9 بقى منهم بيتقال عليهم الاساسيين essential امينو اسيدز. ابقى اقرا عنه كده. يعني ايه اساسي؟ يعني الجسم مش بيصنعه، فهو اساسي ان انا اخده من الاكل بتاعي. طيب بنلاقي فين البروتين ده؟ البروتين زي ما احنا عارفين بنلاقي فين؟ في الاسماك وفي اللحوم وفي الفراخ وفي البيض وفي الألبان. ده جزء بنسميه بروتين حيواني. في نوع تاني من البروتينات اسمه بروتين نباتي. ده بنلاقيه فين؟ بنلاقيه في النتس، مكسرات، بنلاقيه في البقوليات، في الحبوب، بنلاقيه في كل حاجة. كل أكلة بناكلها فيها نسبة بروتين في الأكل بتاعها، ما عدا الدهون الصريحة، يعني زي الزبدة والحاجات دي هي منلي بتبقى او زيت الزيتون او الحاجات دي منلي بتبقى دهون، فتلاقيها الدهون ليها نسبة معينة، وبقية الحاجات الكارب والبروتين منها مفهوش تقريبا. طيب انا محتاجة اخد ايه في يوم عشان يبقى انا خدت البروتينات اللي جسمي محتاجة، اللي هو قلنا عليها اسمها essential amino acids اللي الجسم محتاجها، واللي هي مكون اساسي في جسمي. مكون اساسي فين؟ في العضلات والعظم والانسجه بتاعتي والخلايا والمخ، وكل الحاجات دي محتاجه لبروتين. طيب انا دلوقتي مثلا بعمل دايت بلان لنفسي، انا عايز اعمل نظام غذائي كويس، اعمل ايه؟ احط ايه؟ احط كله مثلا اسماك، ولا احط كله انا بحب الفراخ اقوم حاطط كله فراخ، ولا اعمل ايه؟ حاول في الدايت بلان بتاعك تنوع في مصادر البروتين بتاعتك، فيبقى حاطين شوية بروتين نباتي زي الفول، زي اللي في الرز، زي اللي في العيش، زي اللي ده جزء منه في بروتين. بس فكرة البروتين النباتي أغلبيته نشويات، خلاص. يعني مثلا الفول هتلاقيه 100 جرام منه هتلاقيه نسبة النشويات فيه عالية قوي، بس فيه بروتين بس نسبته أقل شوية، فينفع اخده كمصدر للحاجتين. فلما اجي اكتب لنفسي دايت بلان واحط فيه فول، ما تحطش جنبه عيش. ليه؟ لانه ده يعتبر مصدر اساسي في النشويات وفيه نسبة بروتين، وكملها بنسبة بروتين تانية، يعني مثلا حط جنبها جبنة، تمام؟ فيبقى انت كده عملت فطار متوازن. او حط مثلا جزء فول وجزء بيض وجزء جبن، يبقى انت عملت كده وجبة متوازنة فيها نسبة بروتين نباتي وفيها بروتين حيواني وشكلت فيه. طيب بالنسبة للبروتين الحيواني، هو بيكون زي البيض والسمك والحاجات دي، بيبقى مفهوش تقريبا نشويات، فهو بيبقى عبارة عن بروتين زائد نسبة دهون. طب ايه الصحي اكتر؟ الصحي اكتر اللي نسبة الدهون فيه اقل. فيبقى انا مثلا باخد اللحمة بس باخدها بنسبة دهون قليلة. البيض كله حلو، حاول تاخده كله، لان هو كله فيه كل العناصر الاساسيه اللي انا محتاجها. طيب الجبنه يفضل اللايت لو انت بالتارجت ان انت تخس. كل واحد طبعا حسب الهدف بتاعه، حسب هو عايز يوصل ليه. فلو انت بالتارجت ان انت تخس،
لا، انت محتاج تاكل الجبنه مثلا بدهون قليله. ليه؟ هتاخد فايده البروتين بس نسبه الدهون قليله، وممكن تاخد الدهون الصحيه بشكل تاني. بلاش من الجبن. ليه؟ لان نسبه الفات فيها عاليه قوي وممكن تعلي الكوليسترول. فاحسن تاخد الدهون من زيت الزيتون مثلا او من المكسرات. اوكي، مش عايزه ادخل لكم في كذا حاجه، عايزه اركز بس في البروتين. هنتكلم عن الدهون في فيديو تاني. يبقى كده احنا اتكلمنا عن البروتين النباتي والبروتين الحيواني. طيب ايه تاني من الحاجات الكويسه؟ الاسماك. السمك حلو جدا، وحاول تركز على السلمون، بس لو غالي ممكن ناخد بداله الماكريل. الماكريل حلو قوي، فيه اوميجا 3 بيفيد الجسم، وفي مضاد للالتهابات. فلو انا جسمي فيه اي التهابات الاوميجا 3 مهمه قوي. خلاص. طيب معلش، بالنسبه للاوميجا 3 هل اخده من الاسماك ولا اخد اللي هو المكملات السبلمنت؟ لا، لو عرفت ان انت تاخده من الاكل بتاعك هيكون كويس. طب موجود فين؟ موجود في الاسماك، زي الماكريل، زي الرنجة، زي السردين، زي السلمون. دول فيهم اوميجا 3 بنسبة كويسة. خليه في النظام الغذائي بتاعك مثلا مرتين في الاسبوع. طيب ايه تاني فيه اوميجا 3 بالمرة عشان تبقى فاهم؟ بذور الشيا فيها اوميجا 3، قلنا مفيدة لايه؟ لكل حاجة. بتقلل الكوليسترول الضار وبتزود الكوليسترول النافع اللي الجسم محتاجه. مضاد للالتهابات بتاعة الجسم. فاذا لما انا احطه في النظام الغذائي بتاعي، البذور اللي هي زي بذور الشيا، بذور الكتان، بذور عباد الشمس اللي هو اللب السوري، كميه صغيره. خلي بالكم لانه الفات الكالوريز بتاعتها عاليه قوي، فانت محتاج في اليوم كميه صغيره ما تزودش فيها. حاول تحسب الحسابات بتاعتك، انت محتاج كميات قد ايه من البروتين والكارب والدهون عشان ما تزودش كل حاجه فتلاقي جسمك عالي. لانه زي ما احنا قلنا انه الاكله الواحده فيها كميه نشويات، يعني مثلا الحبوب فيها كميه نشويات وكميه بروتين، فخلي بالك ان انت هتحط بروتين تاني ولا لا. خلي بالك وانت بتعمل دايت بلان ما تزودش في الحاجه قوي، حاول تحسبها صح. طيب ده بالنسبه للبروتين. طيب ايه تاني؟ الفراخ كويسه جدا، بس نوع زي ما قلنا في مصادر البروتين بتاعتك، خدها من كذا حته. يبقى الفراخ انا عندي مثلا ان انا هاخد بروتين، حاول تخلي الفراخ نسبه برضو الفات بتاعتها ما تبقاش زياده قوي. طب خدت انا بحب الورك مش بحب الصدر، خلاص مفيش مشكله، كله بس قلل في نشويات حاجه تانية، او كله وخلي معاه سلطه وبلاش معاه مثلا نشويات، فتبقى الكالوريز بتاعتك مش عاليه قوي. ايه تاني فيه بروتين؟ اللبن فيه بروتين، بس لو عندك طبعا لاكتوز انتولرنس بلاش ان انت تاخده، او اللي هي حساسية اللاكتوز بلاش ان انت تكتر فيه. ممكن تبقى نص كوباية في اليوم، ده كويس. طيب ايه تاني بنلاقي فيه؟ طبعا الزبادي اليوناني والزبادي العادي، كل الحاجات دي هتلاقي فيها نسبة بروتين. حاول تحسب النسبة اللي انت محتاجها. ليه؟ انا لو قللت في نسبه البروتين وانا بعمل اي دايت بلان، خلاص قلت ايه انا هعمل دايت بلان وهقلل في اكلي، فقمت ايه مقلل مع الحاجات اللي بقللها في البروتين، هيحصل ايه؟ هخس. بس هتخس ايه؟ هتخس الماسلز دي اللي احنا بنقعد نبني فيها كتير قوي. فانت خلي بالك وانت بتعمل دايت بلان اوعى تيجي جنب الماسلز، احنا دي اللي عايزينها، لان دي هتساعد في حاجات كتير قوي. هتساعد في انه انت تخلي الشيب بتاعك حلو قوي، هتساعد في الحرق بتاعك، هتساعد في حاجات كتير. فانا محتاج وانا بعمل دايت بلان اخلي بالي من نسبه البروتين بتاعتي، ان انا ما اقللهاش لان هي مش هتعمل حاجه، وطبعا ما زودهاش قوي لانه برضو زيادتها ضاره لحاجات كتير قوي، منها واللي عليها كلام كتير الكلى، انه هي بتشتغل على الكلى اكتر. ده صح او غلط؟ كل شويه فيديوهات تطلع تتكلم في المواضيع دي، حد يقول وحد يقول لا. المهم ان انا ما زودهاش قوي، ناخد النسبه بتاعتنا اللي كل شخص محتاجها. طبعا الشخص الرياضي غير الشخص العادي اللي مش بيعمل حركه، غير الشخص اللي قاعد في البيت، غير الكبير قوي، غير اللي سنه صغير. كل واحد ليه نسبه معينه من البروتين اللي هو محتاج. فلو انت شخص قاعد طبيعي في البيت حركتك عادية، انت بتبقى محتاج 1 جرام من البروتين لكل كيلو جرام من جسم.
خلاص بنحسبها ازاي؟ مش الجرام في البروتين، مش ان انا بحسب جرام مثلا الفراخ، لا، جوه ال100 جرام فراخ في كام بروتين؟ مثلا 27. اوكي، يبقى انا خلاص عرفت انه جوه ال100 جرام في النسبه دي، يبقى انا احسب انه ادي 27. انا مثلا وزني 80، شوف باقي لك قد ايه، مثلا ليكي 2 بيضه، ليك احسبها بقى، احسب انت ليك قد ايه في اليوم. لو انا زودت البروتين عن الحد ساعات بيقلب انه هو بيتحول لانسولين في الجسم، جلوكوز، ويتحول لسكر في الدم، وممكن مع الوقت لو انا مش محتاج لكل الكمية دي يتخزن برضو دهون زي مشكلة الكربوهيدرات. فلازم اخلي بالي من الحسابات بتاعة البروتين. طيب افرض ان انا مع التكاليف العالية والغلا اللي احنا فيه انا مش عايز طول الوقت اكل بروتين حيواني، هل ينفع اخدهم البروتين النباتي مع البروتين الحيواني؟ هل تعلم ان طبق الكشري اللي احنا بنتريق عليه ده بروتين كامل؟ من الحاجات اللي في الدراسات انه البروتين النباتي مفهوش كل الاحماض الامينيه اللي الجسم محتاجها زي البروتين الحيوي. اوكي، فينفع عن طريق ميكسد حاجات بروتين نباتي مع بعض يطلع لي بروتين كامل. خلاص، اسمها حاجه اسمها كده المتكامل المتبادل. يعني ايه المتكامل المتبادل؟ يعني بحط حاجات مع بعض تطلع لي البروتين اللي انا عايزه. فمثلا حبه عدس مع حبه رز يديني الفايده اللي انا عايزها من البروتين. طبعا ما نزودش الكميات، يعني ممكن مثلا 3 معالق رز مع 3 معالق عدس وصلصه مثلا وطبق سلطه جنبها، انت كده خدت البروتين اللي انت محتاجه والنشويات، فكده ممكن دي تبقى وجبه كويسه. طبق العدس كويس قوي، نسبه بروتين، بس انت ما خدتش كميه البروتين اللي انت محتاجها او اللي فيها الاحماض الامينيه اللي الجسم محتاجها. الموضوع حاساه كبير قوي، وحتى لسه حاسه ان انا ما قلتش كل الحاجات اللي احنا محتاجينها في البروتين، بس حاول ان وانت بتاخد نسبه البروتين بتاعتك تحافظ على النسبه اللي انت محتاجها، ما تقللش منها. عايز قلل في الكربوهيدرات وقلل في الدهون، بس انت برضو في الاخر انت محتاجه. طيب في حاجه تانية، افرض ان احنا عملت حاجه فظيعه زي الانظمه اللي موجوده وقلت انا هاخد بروتين بس مش هاكل حاجه تانية، هل ده صح؟ لا، خلي بالك، لانه انت محتاج مع البروتين نسبه كربوهيدرات، سواء بقى من النشويات اللي احنا عارفينها بتاعتنا او من الخضار والفاكهه ودهون، ونسبه دهون اللي هي زي ما قلنا احسن نوع مثلا زيت الزيتون. طيب ليه انا المفروض ادخل حاجات تانية مع البروتين؟ لان لو انا ما دخلتش كربوهيدرات الطاقة هتطلع مني من البروتين اللي انا خدته، وبالتالي هتاخد منين؟ من الماسلز بتاعتي. فانا محتاج ان انا اكون بعمل وجبات متوازنة على قد ما اقدر عشان جسمي ما يحرقش من المصل. فمحتاج نسبة نشويات ونسبة بروتين ونسبة دهون، نسبة خضار عشان الفيتامين ومينرالز، ومحتاج المية جدا جدا، وهنتكلم عنها في حلقة تانية، عشان انا جسمي 60% منه مية، العضلات في نسبة كبيرة منها مية، فانا محتاج كل الايتمز دي. ارجو اكون رديت شوية على فكرة البروتين واهميته. لو حسيت ان انا في حاجات تانية ما قلتهاش او بشكل اوضح ممكن اعمل جزء تاني للبروتين، ونشوف هل احنا محتاجين مكملات غذائية للبروتين، هل المكملات احسن من الاكل العادي، ممكن نتكلم فيها في فيديو تاني. ميرسي ليكوا خالص، ولو حد عنده اي اسئلة يبعتلي، وزي ما قلت لكم انا عندي باكجز عاملاها للمتابعة. انا الدنيا شوية زحمة عندي الوقت ده، بس اللي محتاج ضروري ممكن يبعتلي، واللي عايز يأجل شوية مفيش مشكلة، أنا الدنيا بس ضغطة شوية، بس في ناس خلاص بتقفل، قربنا نوصل للمثالي، فدي حاجة بتبسطني قوي. فممكن نستنى مثلا أسبوعين 3 ونبتدي الاشتراكات. فاللي حابب يبعتلي وأقوله هديله ميعاد ممكن نبتدي امتى مع بعض. ميرسي ليكم خالص.